لالتي مولاتي زهرة اللوز، مرحبا والف مرحبا في فيديو جديد. هنا كاينه واحد surprise اللي زوينة وديما تتقولي لي غزلان عاوديها، غزلان عاوديها، غزلان عاودي الموديل. هانا لالتي مولاتي، هانا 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 هانا. شوفي اش بان لك هنايا الموديل ديال السلسلة اللي كنت كنلبس اللي عوضتو لكم ب stretch. اجينا يا سيمو. voilà لالتي مولاتي، شوفي شوفي. اول حاجة semelle médicale على حساب الناس اللي عندهم ال pied plat او اللي عندهم الشوكة القدميه، او بالاحرى اللي ما عندها حتى شي مرض وكيضروها رجيلاتها وباغا رجيلاتها تلبس شي حاجة اللي انيقه و classe. voilà، انا هاد semelle médicale دايراها كتحيد، يعني amovible. علاش؟ entre parenthèses كاينين des personnes كيتعاملوا معانا ماشي âgés، ماشي صغار، ما جات لا بكبر ما جات بصغر، ما جات حتى شي حاجه، جات برجيلاتها كيضروها، عندها semelle médicale ديال الطبيب، يعني هذه ما غدير لها حتى شي حاجه. اش كدير؟ كتحيد هذه وكدير semelle médicale ديالها ديال الطبيب. هذه ارتاحت فيها افضل. علاش؟ لان بزاف ديال الناس والله القسم عوض semelle médicale ديال الطبيب كتخلي غير هذه، كتقول لك غزلان ارتاحيت فيها، كتجيني رطبه، كتجيني خفيفه، كندخل الدار كنحيدها، الصبيبات ديالي كيتنفس بخير à l'aise. voilà العفطه الفن. شوفي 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 les détails، 100% cuir طبعا من برا ومن الداخل. سنيسله باش كتنفسي على الرجيلات ديالك. شوفي من هنايا كاين لاستيك، ما بغيتش ندير لكم جوج سناسل من هنا ومن هنا، donc خليتها غير وحيده على الجنياب ديال اليسار. modèle pratique الفن، جاي compensé شوية على حساب الظهير. voilà، و les tailles كيف ما كتشوفوا خلات فيه كمية اللي لا باس بها، donc اللي سبقات غتقضي الغرض. ال 41 كيف ما كتشوفوا راه كاينه بكثره، donc les tailles من 36 حتى ل 41. اللهم يسر.